رجعنا اعزائي التلاميذ مع الجزء الثاني ديال هذا الدرس، وغادي نشوفوا تطبيق كيخص دوك العلاقات اللي شفنا في الفيديو السابق. دونك عطاونا هنا كوسينوس الفا كيساوي 1 على 3، ساشون كو علما ان كوسينوس ديال واحد الزاويه الفا اللي هي حاده هو 1 على 3. قال لي نحسب كالكولي سينوس دو الفا اي طونجون دو الفا. مزيان، انا ما عطانا مثلث لا اضلاع لا حتى شي حاجه، فاش غادي نفكر في هاد زوج ديال العلاقات. مزيان، باش نحسب انا سينوس الفا بهاد العلاقه هادي خص يكونوا هادو بجوجهم معروفين، وانا طونجونت الفا ما عنديش معروف، عندي غير الكوسينوس بوحدو هو اللي معروف. شكون هي العلاقه اللي غتخليني نحسب سينوس؟ هي هادي، الكوسينوس عندي معروف، دونك نقدر نحسب السينوس حيت واحد معلوم ها هو الكوسينوس معلوم، السينوس نقدر نجبدو من هاد العلاقه. دونك غادي نقول اولا غادي نحسبوا سينوس الفا. دونك نكتب القاعده ديال الدرس، سينوس او كاري ديال الفا بلس كوسينوس او كاري ديال الفا كيعطينا 1. مزيان، شكون انا اللي كنقلب عليه دابا؟ كنقلب على هذا. مزيان، غادي نقول له هذا الشريف هذا نقول له سير هز حوايجك سير لهيه، وإلا مشى لهيه خصو يتسيف يتبدل، يعني غيولي نيجاتيف، يعني هنا بحال شي معادله. دونك سينوس او كاري ديال الفا غيساوي لنا 1 اللي كانت هنا، ملي غتجي عند هادي غتولي سالبه، تولي ناقص سينوس او كاري ديال الفا. مزيان، دونك سينوس او كاري ديال الفا غيساوي لنا 1 ناقص، حنا عطاونا الكوسينوس ديال الفا اللي 1 على 3، هنا عندنا كوسينوس او كاري ديال الفا، يعني ما عنديش 1 على 3، هذه كوسينوس. الا درت هنا الاس هذه غندير لها الاس، يعني هي 1 على 3 لكل اس 2. كاين اللي ما كيديرش هذه المساله هذه. بون، هنا حساب عادي، 1 ناقص الاس غيهبط عند 1 اس 2 هي 1، والاس غيهبط عند 3، دونك 3 اس 2 هي 9. هنا غادي نوحد المقام، دونك المقام اللي عندي هنا هو 1. الا بغيت تولي عندي 9 هنا غنضرب في 9 وهنا غنضرب في 9، دونك كتولي لنا 9 على 9 ناقص 1 على 9، دونك هي 9 ناقص 1 على 9. نحتفظ بنفس المقام 9 ونقوم بعمليه طرح 9 ناقص 1، دونك هذه غتساوي لنا 8 على 9. شكون هي اللي 8 على 9؟ هذه السينوس او كاري دو الفا. واش هو قال لي يحسب سينوس او كاري؟ لا، قال لي يحسب سينوس دو الفا. انا كنعرف بان هذا لو نومبر هذا بوزيتيف، هذا لو نومبر هذا بوزيتيف. انت عندك في المعادله اكس او كاري كتساوي ا، بغيتي اكس كيساوي يا اما جذر ا ولا كيساوي لنا ناقص جذر ا. وانا كنعرف بان القيمه ديال السينوس كتكون محصوره ما بين 0 و 1، يعني ديما كيكون موجب، فغادي نختاروا غير هذه الحاله هذه ديال الجذر. دونك هنا الا بغيت تبقى عندنا السينوس ديال الفا، انا بحال غادي ندير الجذر، دونك حتى هنا غادي ندير الجذر غيمشي مع الاس، تبقى لنا سينوس الفا، وهنا غادي نديروا جذر على كامل على 8 على 9. مزيان، هذه نقدر نبسطها، هي جذر 8 على جذر 9. عارف بان جذر 9 سهله هي 3، ولكن جذر 8 راه هي جذر انفككها هي 4 في 2. عارف بان ملي كيكون عندي الضرب نقدر نوزعو، دونك يولي الجذر على 4 والجذر على 2، دونك هي جذر 4 مضروبه في جذر 2 على 3. شنو هي جذر 4؟ هي 2 جذر 2 على 3، وهذه هي القيمه ديال سينوس الفا. ضروري هذا لو نومبر هذا اللي حسبتيه بآلة حاسبه غيعطيك 0.0 وغيكون محصور ما بين 0 و 1. دابا حسبت السينوس ديال الفا، نقدر نحسب طونجونت ديال الفا اللي بقى لي. علاش؟ حيت عندي السينوس، باش كنحسبوا حنا طونجونت بالسينوس والكوسينوس، عندي الكوسينوس الفا هو 1 على 3 وعندي الاخر هو 2 جذر 2 على 3. مزيان، دونك دابا نقدر نحسب طونجونت. دونك بالنسبه لثانيا طونجونت دو الفا، انا عارف بان طونجونت دو الفا est égal à سينوس دو الفا على الكوسينوس دو الفا. نعوض سينوس دو الفا خرجت لنا 2 جذر 2 على 3 كلها مقسومه على الكوسينوس الفا. شنو هو الكوسينوس الفا حسب المعطيات؟ هو 1 على 3. عارف انا بان في القسمه كنحولها دائما للضرب، العدد الاول ما كيتغيرش، دونك 2 جذر 2 على 3
القسمه كتولي ضرب، ولكن كنضرب في المقابل ديال 3 على 1 هو 3. 1 على 3 المقابل ديالها هي 3 على 1 يعني 3 نورمالمون. دونك هنايا غادي نديرو التبسيط. كنلاحظ بان هنا عندي 3 في البسط و3 في المقام وعندنا الضرب، دونك نقدروا نختزلوا 3 3. دونك كتبقى لنا هي 2 جذر 2 على 1 اللي كتساوي لنا بدورها هي 2 جذر 2، لان اي عدد على 1 فهي القيمه الفوقانيه. دونك 1 نقدروا نحيدوه من المقام. طونجونت الفا كتساوي لنا 2 جذر 2. وبالنسبه لطونجونت الفا راه ما قلناش محصور ما بين 0 و 1، راه الكوسينوس والسينوس ديال الزاويه حاده اللي كيكون محصور ما بين 0 و 1. طونجونت يقدر يكون فايت 1، يقدر يكون 1 فاصله ولا. دونك دابا غادي نلتقيو في الجزء الثاني ديال هذا الفيديو، غادي نشوفوا اخر بارتي كاينه في الدرس. Alors, d'abord, غادي نشوفوا les relations trigonométriques de deux angles complémentaires أو النسب المثلثية لزاويتين متتامتان. أول حاجة خصني نعرف شنو هو التعريف ديال زاويتين متتامتان. En français, deux angles complémentaires. لاحظ معايا في الشكل عندي مثلث قائم الزاوية في A. إلا سمينا هذه الزاوية هذه ألفا وسمينا هذه الزاوية هذه بيتا. ديجا كنا ديمونطرينا في الفيديو اللي قبل ان هذه فيها 90 درجه، اذا هادو بجوج كتبقى لهم 90 باسكو المثلث كامل خصها تكون فيه 180. دونك هنا كنستنتج بان الفا القياس ديال الزاويه الفا والقياس ديال الزاويه بيتا كيساوي لنا هو 90 درجه. اذا شنو هما زاويتان متتامتان؟ هو فاش كتجمع زاويه مع زاويه كيعطيك القياس ديالهم 90 درجه بالضبط. 90 درجه المجموع ديال جوج ديال الزاويات كيعطي 90 درجه، كنقول هاد الزاويتين متتامتان دو زونغل كومبليمونتير. باغ اكزومبل هذه مثلا فيها 60 وهذه 30 المجموع ديالهم 90. دونك الفا وبيتا راهم متتامتان. الا كانت مثلا الفا فيها مثلا 50 وهذه فيها 40، دونك الا جمعنا غنلقاو 90. دونك زاويتين متتامتان هي لا صوم ديالهم كتكون كتساوي 90 دوغري. دابا بغيت نستنتج واحد النسب مثلثيه ديال هاد الزاويتين معا ديال الفا وديال بيتا معا. باش نديروا هاد العمليه ولا باش نديروا هاد الخطوه هذه غادي نحسبوا النسب المثلثيه ديال الفا ونحسبوا النسب المثلثيه ديال بيتا، اي باغ لا سويت غادي نكومباريو ونشوف واش كاين شي حاجه كيتشابهوا فيها ولا شي حاجه. بون نشوفوا الزاويه الفا، نحسبوا الكوسينوس ديال الفا ونحسبوا السينوس ديال الفا ونحسبوا طونجون ديال الفا، يعني نسب 3 ديال كل زاويه غادي نحسبهم. وهنا غادي نديروا ديال بيتا الكوس ديال بيتا والسين ديال بيتا، اي اونفان غادي نحسبوا طونجونت ديال بيتا. مزيان داكوغ. دونك نجاوبوا مباشره. شنو هو الكوسينوس ديال هاد الزاويه هادي اللي هنايا؟ هو الضلع المحاذي ا بي على الوتر بي سي. دونك هو ا بي على بي سي. بالنسبه لنفس الزاويه الفا شنو هو السين ديالها؟ هو لوبوزي ديال الفا هو ا سي على ليبوتينوس اللي هو بي سي. مزيان. طونجونت الفا شنو هي القاعده ديالها؟ هو لوبوزي على لادجاسون. دونك سي ا سي على ا بي، ا سي على ا بي. تري بيان. ساليت مع الزاويه الفا ندوز للزاويه بيتا. الزاويه بيتا هي هادي. دابا انت كتشوف من هنايا بيتا، دونك القوس ديالها غيكون على ليبوتينوس اللي هو بي سي، والسين ديالها حتى هو غيكون في المقام ليبوتينوس اللي هو بي سي. دونك القوس ديال بي كنديرو في البسط كنديرو لادجاسون ديال الزاويه، يعني المحاذي اللي ملاصق مع الزاويه هو الضلع ا سي. وبالنسبه للسين ديالها شنو هو المقابل لوبوزي ديال لونغل بي؟ هو الضلع ا بي. مزيان. طونجون ديال هاد الزاويه بيتا شنو هو؟ القاعده كتقول لي المقابل نورمالمون ا بي وغادي نقسمو على المحاذي ديال الزاويه بيتا اللي هو ا سي. شنو كنلاحظ هنايا؟ باللي عندنا هادي راه هي هادي وهادي هي هادي وهادي وهادي كنلاحظ غير مقلوبين. مزيان. يعني شنو غنستنتج هنا؟ الا كانت هذه هي هذه يعني راه هذه وهذه راهم متساويين. يعني شنو غادي نستنتج هنا؟ بان السينوس ديال الفا كيساوي الكوسينوس ديال بيتا، والكوسينوس ديال الفا كيساوي السينوس ديال بيتا. وكنلاحظ بان كاين علاقه كتجمع الطونجونت الفا والطونجونت بيتا فيها المقلوب. لاحظ معايا هنا كانت ا سي الفوق و ا بي لتحت، هنا
ا بي هي الفوق و ا سي هي اللي لتحت. دونك هذا غنقولوا بان طونجونت بيتا هو الانفيرس ديال طونجونت الفا. شنو غنستنتج هنا؟ فاش كيكون عندي دو زونغل كومبليمونتير جوج ديال الزوايا اللي القياس ديالهم 90 درجه، كنقدر نستنتج بان الخاصيه الاولى كتقول ان الكوسينوس ديال الزاويه الاولى كيساوي السينوس ديال الزاويه الثانيه. لاحظ معايا، والسينوس ديال الزاويه الاولى كيساوي الكوسينوس ديال الزاويه الثانيه. لاحظ معايا السينوس ديال الفا كيساوي الكوسينوس ديال بيتا. وبالنسبه للطونجونت كيكون عندنا لانفيرس المقلوب. طونجونت ديال الفا شنو كتمثل ا سي بالنسبه ل بي؟ شنو كتمثل ا سي على بي بالنسبه ل بي على سي؟ سي لانفيرس. دونك شنو هي طونجونت الفا؟ هي المقلوب ديال طونجونت بيتا. فاش غينفعوني هادو هو فاش كنجي مثلا وكنعطيك واحد التعبير وفيه الكوسينوس ديال واحد الزاويه 40 وحده 30 وحده هذا، وكنقول لك بسط داك التعبير، حسبو بسطو ما يبقاش هكاك طويل. دونك كتستعمل هاد الخاصيات هادو. الا قلت لك كوسينوس ديال باغ اكزومبل ديال 50 درجه غيكون كيساوي ماذا؟ غيكون كيساوي السينوس، يعني الكوسينوس كيكون كيساوي سينوس، ولكن ديالاش ماشي ديال هاد الزاويه، ديال المكمله ديالها اللي كتعطينا 90. شحال باش نوصلوا ل 90 شحال خصنا؟ من 50 ل 90 خصنا 40. دونك نقدروا نقولوا هنايا بان الكوسينوس ديال 50 راه هو السينوس ديال 40. الا جيت قلت لك مثلا عندي السينوس ديال 30 دوغري شحال كيساوي دلاله الكوسينوس؟ غتقول لي هو الكوسينوس ولكن ماشي ديال 30، ديال القياس اللي غيكمل لي 90 درجه من 30 ل 90. شحال هي من 30 ل 90؟ هي 60 دوغري. الى غير ذلك الا قلت لك مثلا طونجونت مثلا ديال 40 درجه شنو غيكون كيساوي؟ طونجونت ديما كنديروا المقلوب هو واحد على الطونجونت ولكن ديال شمن زاويه؟ ديال داكشي اللي بقى ليا من 40 حتى 90. شحال بقى ليا من 40 حتى 90؟ هي 50 دوغري. يعني هاد الاستنتاجات هادو كنقدر نستنتجهم انطلاقا من هاد العلاقات وهما مهمين بزاف. وراه وريتكم يعني بالشكل منين جاو باش ماشي تجيو تحفظهم غير هكاك، الا عرفتهم منين جاو غادي تستوعبهم مزيان. كنتمنى الشرح يكون نال الاعجاب ديالكم. نتلاقاو باش نشوفوا لا ديرنيير بارتي في هاد لو كور. دونك كيف ما كتشوفوا في هاد ليماج عندنا النسب المثلثيه ديال بعض الزوايا الاعتياديه بحال الزاويه 0 30 درجه 45 درجه 60 درجه ثم 90 درجه. خصنا نعرفوا السينوس والكوسينوس والطونجونت ديال كل زاويه على حده. جيتكم بواحد الطريقه فعاله باش ما تخليكم تحفظوا الطابلو، وبواحد الطريقه اللي علميه انكم تقدروا نتوما تملؤوا الطابلو وتعرفوا القيمه ديال الكوسينوس وديال السينوس وديال الطونجون ديال كل زاويه. ما تمشيو فين، خليكم معايا. الوغ رجعنا باش نشوفوا الجدول ديال النسب المثلثيه، طابلو ديال نورمالمون لي غولاسيون تريغونوميتريك ديال واحد لي زونغل اللي هما خاصين ديال الا كانت الفا كتساوي 0 ولا 30 ولا 45 ولا 60 ولا 90. شنو هو السينوس ديال كل زاويه، شنو هو الكوسينوس ديال كل زاويه، وشنو هو الطونجون ديال كل زاويه. كيف ما كنعرفوا الماط ماشي اجتماعيات، ماشي تربيه اسلاميه، ماشي ماده ديال الحفظ ولكن ماده ديال الفهمه. الا بغيت هاد لي فالور هاد القيم هادو كلهم بلا ما نحفظهم ولكن نستنتجهم انا الا احتاجيتهم مع الامتحان، فغادي تتبع معايا الطريقه السحريه اللي غادي نشرح لك بها هذا الجدول وتولي تعمرو بوحدك. بون نبداو على بركه الله. الا بغيت السينوس ديال زيرو، السينوس ديال زيرو ولا ديال 30 ولا ديال 45 ولا ديال 60 ولا ديال 90، شنو كندير؟ اولا كنمشي وكندير واحد الكسر، يعني كيكون عندي بسط ومقام وكنقسم على 2 مزيان عليهم كاملين، ومن بعد كندير الجذر عليهم كاملين. هادشي كنهضر على السينوس. ومن بعد كنجي هنا وكندير ارقام من 0 حتى 4. دونك 0 1 2 3 4. ومن بعد كنبقى نبسط. شنو هي جذر 0 على 2؟ جذر 0 على 2 نورمالمون هو 0 على 2، يعني هي 0. وشنو هي جذر 1 على 2؟ جذر 1 على 2، جذر 1 هو 1، دونك هي 1 على 2. دونك هي 1 على 2. هذه جذر 2 على 2 غتبقى هكاك. هذه جذر 3 على 2 غتبقى هكا. وجذر 4 شنو هو العدد اللي كندير له اس 2 كيعطينا 4؟ هو 2. وهاني
عرفت نعمر جوج على جوج نورمالمون راه هي واحد، اي عدد على نفسه راه هو واحد. هذا بالنسبه للسطر ديال السينوس ديال هاد الزوايا الاعتياديه. بالنسبه للصف ديال الكوسينوس شنو كندير؟ كندير العكس. الصفر فين كان؟ مع اليسار، نمشي نديرو على اليمين. يعني غنمشي مشيت في هاد لو سونس، دابا غنمشي هاد لو سونس هذا مشيت من اليسار لليمين، دابا غنبدا به هو بهذا الترتيب ولكن من اليمين لليسار. دونك واحد على جوج، شنو كانت وراها؟ جذر جوج على جوج، من وراها جذر ثلاثة على جوج، ومن وراها واحد. نتوما قريتو في هذا الفيديو هذا اللي شرحت لكم بانه الكوسينوس ولا السينوس ديال 30 الا كان واحد على جوج، السينوس ديال الفا شنو غيساوي؟ غيساوي الا كان السينوس ديال 30 شنو غيساوي لنا؟ السينوس ديال 30 غيساوي لنا الكوسينوس ديال 60. لاحظ معايا هذه وهذه هما متساويين. الا عطيتك السينوس ديال 60 شنو هو غيكون؟ هو الكوسينوس ديال شحال بقى لنا من 90؟ بقات لنا 30. يعني راه هو السينوس ديال 60 راه هو الكوسينوس ديال 30. لاحظ معايا، يعني داكشي علاش عندنا هاد القيم متساويه. ولكن مشيت في هاد المنحى هنا غنمشي في المنحى المعاكس. دونك بالنسبه لطونجونت الفا فهو استنتاج. الا عرفتي دير هاد جوج سطور الاولين فالسطر الاخر ساهل. علاش؟ حيت شنو هي القاعده ديال طونجونت الفا؟ قلنا دائما طونجونت الفا كتساوي سين ديال الفا على الكوس ديال الفا. صافي، نبداو بديال هذا ديال صفر. دونك غادي نديرو طونجونت ديال صفر هو صفر على واحد. وشنو هي صفر على واحد؟ هي صفر، يعني هذه سهله. بالنسبه للطونجونت ديال 30 شنو هو؟ هو السينوس ديال 30 على الكوسينوس ديال 30، يعني هي واحد على جوج، واحد على جوج كلشي على جذر 3 على جوج. وهذه غنحولها لضرب واحد على جوج مضروبه في المقلوب ديال هذه جوج على جذر 3. تقدر تمشي لنا جوج مع جوج غتبقى لنا واحد على جذر 3. وهذه كنعمر هذه كنعرف بان طونجونت 30 راه هي واحد على جذر 3. مزيان. دابا الا بغيت طونجونت ديال 45 نديرو جذر جوج على جوج مقسومه على جذر جوج على جوج، يعني هي جذر جوج على جوج مقسومه على جذر جوج على جوج تساوي جذر جوج على جوج مضروبه شنو هو المقلوب ديال هذه؟ هو جوج جذر 2. غتمشي لينا الجوج مع الجوج والجذر جوج مع الجذر جوج غتبقى لينا هي واحد. مزيان. طونجونت ديال 60 درجه غادي نديرو طونجونت ديال 60 درجه غادي نديرو جذر 3 على جوج مقسومه على واحد على جوج. داكشي علاش سبقت لكم السينوس على الكوسينوس باش نحسبوا الطونجونت. الطونجونت هو كل قيمه مقسومه على هذه القيمه، كل قيمه ديال السينوس على القيمه ديال الكوسينوس. دونك انا شنو غادي ندير؟ جذر 3 على جوج وغنضربو في المقلوب ديال هذا اللي هي جوج، غتمشي جوج مع جوج غتبقى لنا هي جذر 3. بقى لينا طونجونت ديال 90 درجه هو واحد على صفر. واحد على صفر معمر صفر كيكون عندنا في المقام، يقدر يكون في الوسط ولكن ما يكونش في المقام. هنا كنقولوا غير محدد ولا غير معروف ولا معرف. اون فرونسي كنقولوا ني با ديتيرميني، يعني ما كاينش طونجونت، ما كنعرفوش طونجونت ديال هاد الزاويه اللي هي 90 درجه. وهكا غادي تشوفوا بان الطابلو تقدروا تعمروه براسكم في ورقه الوساخ بلا ما تحفظوا بلا حتى شي حاجه. كنتمنى الشرح يكون نال الاعجاب ديالكم ديال الدرس ككل. كنتمناكم ديروا لايك للفيديو، اي واحد كيقلب على شي فيديو ديال الماطر غادي تلقاه في لا ديسكريبسيون ديال الدوره الاولى كاملين. برك على القناه غتلقى الدروس ديال الفرنسيه وديال الفيزيك. كنتمنى الشرح يكون نال الاعجاب ديالكم. بارطاجيو الفيديوهات مع الاصدقاء ديالكم وما تنساوش لي لايك الفيديو. كنتمنى لكم التوفيق، تهلاو في راسكم بزاف. السلام عليكم.